السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فأول حاجة غادي يكون الدرس كيتعلق بال logiciel ديال ال Word، وكيف قلنا انه logiciel de traitement de texte اللي من خلاله كنقدروا نديرو les textes ديالنا، نعدلو عليهم، نديرو لهم la mise en forme، وهادشي اللي غادي نشوفوه في الدرس ديال اليوم. donc اول حاجة كيخصنا واحد ال texte اللي نقدروا نخدموا عليه، بما انه الوقت كيكونش عندنا ولا هذا، donc ال système كنقدروا من خلاله ناخذ واحد ال texte اللي كيعطيه لينا ال système. donc الطريقة هي كنديرو تساوي rand RAND وكنفتحوا القوس وكنديروا عدد الفقرات اللي بغيناها تكون عندنا في هذا ال texte هذا. donc هنايا غادي نديرو واحد 5 ديال الفقرات، غنديرو رقم 5 وغادي نسدو القوس ونديرو entrée. كيف كتشوفوا معايا ال système عطانا واحد ال texte اللي كيتكون من 5 ديال الفقرات. donc غنبداو بالفقره الاولى وغادي نديرو ليها la mise en forme، اي غنعدلو عليها من حيث الشكل واللون والقياس ديال الكتابة. فاول حاجة قبل ما كنعدلو على سواء كانت كلمة او جملة او فقره او نص، ضروري ما كنديرو sélection. donc كنحطو ال curseur وكنديرو sélectionner على داكشي اللي بغينا نعدلو عليه او نديرو عليه la mise en forme. donc من بعد ما درنا sélectionner بهاد الطريقة، عندنا angle accueil، ال partie ديال البوليس اللي كتعلق بالكتابة، غنجيو غنغيرو الشكل ديال الكتابة ديالنا ونختارو الشكل ديال الكتابة اللي بغينا. من بعد كنجيو la taille وكنغيروها سواء من هنا او عندنا A اللي هي كبيرة كنقدروا من خلالها نزيدو في la taille، وعندنا حداها a اللي هي صغيرة من خلالها كنقدروا نقصوا la taille بهذا الشكل هذا. donc عندنا هنايا en gras، هي الكتابة ديالنا كتولي واضحة اكثر، عندنا italique كتولي مايلة، وعندنا souligné كتولي لنا الكتابة ديالنا مسطرة. عندنا هنايا نقدروا نغيروا la couleur ديال اللي كيكون فوق الكتاب. donc كيف كتشوفوا بحال شكل fluorescent كنقدروا نغيروا اللون اللي كيكون فوق الكتابة ديالنا. كنقدروا ايضا نغيروا الكتابة حتى هي بهذا الشكل هذا. كيف كتشوفوا donc دابا عندنا الفقرة ديال ال paragraphe اللي كنلقاو فيها les polices اللي هما بهذا الشكل هذا. عندنا l'alignement ديال الفقرة ديالنا كيفاش بغيناها تكون، واش في اليسار او اليمين او تكون centrée بهذا الشكل هذا. donc هادشي اللي درنا على الفقرة الاولى. غندوزو للفقرة الثانية، نفس الشكل غنديرو ليها sélectionner حتى هي نغيروها من حيث الشكل ديال الكتابة و la taille، ونعاود نرجع لكم. donc من بعد ما عدلت على الفقرة ديالي وغيرت لها شكل الكتابة، درت ليها 14 في la taille، درتها en gras italique وغيرت ليها لون الكتابة، غادي نرجعها على شكل des colonnes. donc باش نديرو les colonnes غادي نمشيو l'onglet mise en page colonnes autres colonnes، غنجيو هنا وغنديرو deux، اي تفرق لينا الفقرة ديالنا الجوج ديال les colonnes. كيف تشوفوا راه هي مصوره عندنا بهذا الشكل هذا. غنجيو غادي نكوشيو la ligne séparatrice، اي هاد ال ligne اللي كيفرق لينا les colonnes ديالنا، وغنديرو OK. كيف كتشوفوا معايا الفقرة ديالنا تقسمات ل des colonnes. غنجيو الفقرة الثالثة فهي بنفس الشكل، sélectionner، غنجيو l'accueil نغيرو ليها من حيث la police la taille، نديروها en gras italique ونغيرو ليها اللون. هاد المرة غادي نستعملو la lettrine. Donc la lettrine هو داك الحرف اللي دائما كنشوفوه في الكتب او الروايات، اللي كيكون في الاول ديال الفقرة وتيكون بشكل كبير على باقي الحروف، كيكون شاد لينا السطر حتى الاكثر. فغادي نسيليكسيونيو الحرف اللي بغينا نديرو ليه la lettrine، غنمشيو l'onglet insertion، غنجيو lettrine، option de lettrine، غنجيو غنديرو dans le texte، غنختارو la police اللي بغينا يكون فيها داك ال lettrine. Hauteur de ligne، يعني شحال من ligne بغينا داك الحرف يكون شاد لينا. عندنا هنا ثلاثة، نقدروا نقصو كما اننا نقدروا نزيدو. Donc نخليوها ثلاثة ونديرو OK. كيف كتشوفوا معايا، هذا هو lettrine وهذه هي خاصية ديال lettrine. Donc في الاول عدلنا ودرنا la mise en forme الفقرة الاولى وغيرناها من حيث الشكل واللون و la taille. الفقرة الثانية درنا لها خاصية les colonnes. الفقرة الثالثة درنا لها خاصية la lettrine. Donc غندوزو الفقرة الرابعه، حتى هي sélectionner ونعدلو عليها حتى هي من حيث شكل الكتابه، la taille، en gras، italique، souligné، ونغيرو ليها اللون بهذا الشكل هذا. هاد المرة غادي نضيفو خاصية الصور. Donc غادي نمشيو insertion، onglet insertion، عندنا image و image clip art. الفرق بيناتهم انه image كنختاروا les images اللي عندنا في l'ordinateur ديالنا، les images اللي هما خاصين بينا. عندنا image clip art اللي كتكون بهذه الطريقة هذه، كناخذوا صور من ال système فقط. كنجيو ال recherche وكنكتبوا نوع الصورة اللي حنا بغينا كيف ما كانت. Donc هنايا درت PC، غندير OK. كيف كتشوفوا معايا، ال système عطاني مجموعة ديال الصور المتعلقة ب l'ordinateur او ال PC. غنختاروا صوره منهم. عفوا، خاص normalement نكونو محيدين la sélection باش ما كتمشيش لينا الفقرة ديالنا وكتجي عوضها الصوره. Donc حيدنا ال sélection وغادي نديرو la photo اللي بغينا بهذا الشكل هذا. نحاولوا نصغروها. كيف كتشوفوا معايا، بما اننا ضفنا ال texte ديالنا او ال document ديالنا واحد الصوره، فدائما كتزادنا هاد outil d'image، سواء ضفنا صور او des graphiques او des zones de texte، فديما كتزاد لنا هاد l'onglet هادي اللي هي format واللي هي outil. Donc غادي نعدلو من خلالها على هاد الصورة هادي، نقادو ليها ال position الطريقه. عندنا habillage du texte، يعني كيفاش هاد الصورة بغيناها تكون في le texte. نديرو carré بهذا الشكل هذا ونحاولوا نصغروه. عندنا style d'image، نحاول نديرو واحد الاطار على الصورة ديالنا بهذا الشكل هذا. كنقدروا ايضا نغيروا ليها اللون. Donc هذه هي الخاصية ديال image، وهكا كنقدروا نضيفوها في ال texte ديالنا. ندوزو الفقرة الاخيرة اللي غنديرو ليها ان شاء الله la zone de texte. Donc غادي نسيليكسيونيوها كامله، غنديرو clic droit وغنديرو couper، ماشي copier، غنديرو couper باش الفقرة تنسخ عندنا ولكن ما تبقاش ظاهره في ال document بهذا الشكل هذا. Donc غنمشيو l'insertion، عندنا zone de texte، غنديرو dessiner une zone de texte. كيف كتشوفوا معايا، ال curseur ولا على شكل زائد اللي من خلاله غنقدروا نرسموا la zone de texte ديالنا. من بعد غنجيو غنديرو clic droit وغنكوليو داك ال paragraphe اللي déjà كوبيناه. الفرق ما بين اننا نحطو ال paragraphe ديالنا نيشان la saisie في ال document او نحطوها في zone de texte، ف zone de texte من خلالها كنغيرو المكان ديال ال paragraphe ديالنا كيف ما بغينا بهذا الشكل هذا. Donc كتكون عندنا الحرية اننا نحطوها فيما بغينا. دابا وصلنا لاخر مرحلة واللي هي خاصية ديال les bordures. Les bordures اللي غادي نحاولوا اننا نوظفوهم على الفقرة الاولى. فغادي نديرو sélectionner bordure، bordure et trame، encadré، ونختارو style ديال l'encadrement اللي بغينا مع la couleur. نقدروا نزيدو ليها la largeur ديالها. وهنا كنقدروا نختاروا الجوانب اللي بغينا تكون فيهم l'encadrement. كنجيو كنديرو OK. Donc بهذا الشكل كيكون عندنا ال bordure اللي درناه على ال paragraphe. عندنا ايضا نقدروا نديرو ال bordure على la page. وهنا غادي نشرح لكم الفرق ما بين la mise en page و la mise en forme. Donc la mise en forme هي اللي درناها على هاد les paragraphes اللي كنغيروهم من حيث الشكل واللون و la taille الى اخره، نقدروا نديروا عليهم اضافات. Donc هذا هو المقصود ب la mise en forme. اما la mise en page فهي التغييرات اللي كنديرو على la page ديالنا ككل، وهادشي اللي غنشوفوه دابا. Donc غنمشيو mise en page وغنديرو bordure de page. غنجيو وغنديرو هاد المرة motif، نختارو الشكل اللي بغينا وغنديرو OK. كيف كتشوفوا معايا ولا عندنا bordure على la page ديالنا كاملة. نقدروا ايضا نغيروا اللون ديال la page، غنديرو couleur de page، نقدروا نغيروا اللون ديال la page ديالنا بهذا الشكل. وصلنا للمرحلة الاخيرة واللي هي ال pied de page، اللي فقط كنديرو double clic في الاسفل ديال la page ديالنا، فكت تاكتيفا لينا هاد la zone ديال ال pied de page والفوق ديال l'en-tête de page. Donc حنايا عندنا غرض بال pied de page اللي غنديرو فيها numéro de page. كيف قلت لكم اي اضافه كتكون فكتزاد لينا هاد الخاصية هذه ديال outils. دابا من خلالها غادي نقدروا نديرو numéro de page. عندنا هنايا numéro de page، نديرو bas de page اي اسفل الورقة، وغادي نختاروا هاد الشكل هذا. وكيف كتشوفوا معايا ولات عندنا numéro de page.